الحمد لله الذي نزل على عبده الكتاب تنزيلا وأمر بقوله تعالى ورتل القرآن ترتيلا والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الذين رتلوا كتاب الله وقاموا بما فيه من الأحكام अम्मा बाद लजनतुल क़ुर्रा के 37वें सालाना मुसाबक़ा की इस चौथी मुबारक महफ़िल में तशरीफ़ लाए हुए हज़रात उलमाए शरअ मतीन, क़ुर्राए किताब मुबीन, मेहमानान रसूल अमीन और दीगर सामिईन बातमकीन, हम दिल की अथाह गहराइयों से आप तमाम हज़रात का खैर मक़दम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इस बाबरकत इजलास में आपकी शिरकत को कबूल फरमाएँ और अल्लाह की मुक़द्दस किताब सुनने को हमारे दिल में नूर ईमान में इजाफ़े का ज़रिया और नजात उखरवी का वसीला बनाएँ। मोहतरम हज़रात, बिला ताख़ीर चौथी मजलिस का बाज़ाब्ता आगाज़ करने के लिए दर्जे अरबी चहारुम के एक तालिब इल्म फ़ैयाज़ भागलपुरी सल्लमहू को दावत देता हूँ कि वो आएँ और बरिवायत इब्न ज़कवान तीनों कैफियात क़िराअत में क़ुरआन अज़ीम की तिलावत फरमाएँ। फ़र्अ सानी मुसाहिम नंबर 6 फ़ैयाज़ भागलपुरी। أنا أقرأ برواية ابن ذكوان عن الإمام عبد الله بن عامر الشامي من طريق الأخفش رحمهم الله تعالى من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن. سبحان الله ما شاء الله بهذا الشيء ما شاء الله. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. ما شاء الله فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله
كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما سبحان الله. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. له ملك السماوات والأرض، له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون صدق الله العظيم. قرأ بها الشاطبي على النفزي وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي القاسم عبد العزيز جعفر بن محمد الفارسي وقرأ على أبي بكر محمد بن الحسن النقاش وقرأ على الأخفش وقرأ على ابن ذكوان وقرأ على أيوب بن تميم التميمي وقرأ على يحيى بن الحارث الذماري وقرأ على عبد الله بن عامر الشامي رحمهم الله تعالى. माशा अल्लाह। मुकर्रम सामईन, ये थे हमारे अज़ीज़ फ़ैयाज़ भागलपुरी सल्लमा हूँ। मबदए फ़ैयाज़ की तरफ से हमारे फ़ैयाज़ को खुशगुलूई से ख़ासा हिस्सा नसीब हुआ है और वो इसकी कदर भी करते हैं, जैसा कि आपने उनकी क़िराअत को सुनकर अंदाज़ा लगा लिया है। बारी ताला उन्हें मज़ीद इसकी कदरदानी की तौफ़ीक़ और सआदत अता फ़रमाए।